السلام عليكم. اليوم مع وصفات مواتكم بهذه الوصفه اللي هي رزيمه البطاطا المحشيه بالدجاج بواحد الطريقه هايله. مقادير بسيطه، جيبي غير شويه بطاطا، نص صدر تاع الدجاج، حبيبه تاع بصل، ورواحي نجهزوا هذه الوصفه تاع نهار اليوم الرائعه. اذا كمواد اساسيه واش راح نحتاج؟ عندي هنا حوالي نص صدر تاع الدجاج، حبيبه تاع بطاطا، وحبه تاع بصل، يعني هادو كمواد اساسيه. من بعد قشرت هذيك البطاطا كيفاش راح نقطعها هكذا بالطول. اذا بهذه الطريقه نرقوها شويه، يعني نجربوا كيفاش نديروهم هكذا شرائح رقيقه هكذا بالطول، يعني ساح في روحك غير بالعقل هكذا. من بعد درت لها الملح ودرتها يعني نقليها في الزيت. انا ماشي شرط نحمروها بزاف، المهم طيب من جهتين ونصفيها. في مقله واحده اخرى درت شويه نتاع الزيت، وعندي هنا بصله اللي كنت قطعتها رقيق. اذا نديرها تقلى مليح حتى طيب وتشوفي هذا بارد. من بعد ما طاب هذاك البصل وتحمر نزيد له هذاك الصدر تاع الدجاج اللي كنت قطعته صغير. اذا هكذا ونخليهم نكمل الطياب مع البصل. بالنسبه للتوابل ندير لهم شويه تاع فلفل الاسود وكميه تاع الملح، ونزيد لهم شويه تاع المعدنوس، ونخلي كل شيء يطيب مليح. الحشو راه واجد معنا، نطفي عليه. اذا البطاطا اللي قليتها، الحشو اللي وجدته عندي هنايا نسحق فرماج طري، واي بول عندك في الدار باش نوجدوا هاد الرزمات تاع البطاطا المحشيين. اذا واش ندير؟ نحكم البطاطا كي تقليها في الاول تحسيها شويه يابسه، خليها تبرد رايحه تولي طريه كيما رانا نشوفوا فيها لهنا. اذا نحكم هكذا الشرائح تاع البطاطا، راني ندير نص لداخل ونص برا بهذه الطريقه هكذا. اذا كما سبق وذكرت نص لداخل ونص برا. ايوا سي يعني كيفاش ندير على هذا. نقطعوا البطاطا شويه عريضه هكذا راح تكون كافيه. بعد واش ندير؟ نعمر كميه نتاع الدجاج اللي طيبته هكذا شويه برك، يعني ما تكثريش. تقدري مثلا هنا تعوضيه بلا فيوند هاشي. ندير كميه نتاع الدجاج اللي تكفيني هكذا بالبصل. بعد نزيد كميه نتاع الفرماج اللي رايحه ندير هكذا كميات هكذا. تقدري ما ديري في الوسط شويه شويه ما يهمش هكذا. من بعد نغلق عليها، يعني هذيك الغرفيه رايحه تساعدنا هكذا. اذا بعد نقلبها راح تجيني سهله. شوفوا الشكل اللي نتحصل عليه، ها هو الشكل نتاعنا يجي بزاف شباب. ونديرو في بلاطو اللي يدخل للفوق. اذا نزيد نجهز هكذا وريدات واحد اخرين بنفس الطريقه. بعد ما كملت انا درت 4 تاع الوريدات. هذاك الحشو اللي بقى لي دوك، اذا بقى لك الحشو ديريه، ما بقى لكش ما ديريش. نديرو هكذا بين هذوك الوردات. انا بقى لي غير شويه بلا ما نضيعوه، نديرو هكذا شويه شويه في الاماكن اللي فارغه. ولا ما بقى لكش معليش، خلي غير هذوك الوريدات اللي درتيهم نتاع البطاطا. بعد في نفس المقله ندير حوالي هكذاك كاس الا ربع نتاع لاكريم فريش. تقدري تخلطيها بالحليب، يعني نص كريم فريش ونص حليب. نزيد عليهم كميه نتاع الفرماج الطري. ندير لهم هكذا حوالي مغرفه ولا راح تكون كافيه للبنه فقط. ندير لهم كميه قليله فقط تاع فلفل الكحل هكذا باش نسمو الكريمه تاعنا، وشويه فقط تاع الملح على راس المغرفه نتاع الملح لانه فيها الفرماج. وندوب شويه هذاك الفرماج مع لاكريم فريش. هنا مثلا تقدري تجهزي صوص بيشاميل، اللي يحب لاصوص بيشاميل يديرها، واللي يحب حاجه خفيفه يدير كيما درت انا نهار اليوم. هذا
نذوب هذاك الفرماج في لا كريم فريش ونفرغها مباشره على الوجه. هذوك الوريدات اللي درتهم وعمرتهم بالدجاج يجي خفيف ويجي هايل. اذا بهذه الطريقه نهبط كامل الكميه اللي عندي. في الاخير ندير لهم شويه نتاع الشيدر مبشور. انا نحب الشيدر في لي غاتا يجي عنده بنه ويعطينا مام لون الشبع. دائما تسقسوني عليه، دائما انا نشري الشيدر بالميزان. اذا ندير هكذا شويه شويه على هذوك لي بوكي اللي درناهم، على هذوك الرزمه تاع البطاطا. كميه قليله راح تكفينا. اذا ندخلها للفرن قيس ما تتجمرنا فقط، تاخذ هذاك اللون المحمر الشباب نخرجوه والوصفه تكون واجده معنا. الوصفه تاع نهار اليوم هي معنا واجده. بعد ما طاب دخلته جمرته فقط، يعني دخليه غير الفوق قيس ما ياخذ لنا هذيك التحميره ونخرجوه. شوفوا كيفاش جانا، كيفاش تحمر، جا هايل. واحد الريحه يعني بنينات. كامل نحبوا البطاطا الفرماج والدجاج، لكن بهذه الطريقه نبدلوا شويه المنظر. اذا راح نقسم لكم منه شويه باش تشوفوا عن قرب كيفاش جانا هذا لو بلا تاع نهار اليوم. اذا بسم الله نرفد حبه هكذا، نحطها مباشره هكذا في الطبسي ونقسم منها باش نشوفوها مليح من الداخل. اذا بسم الله. شوفوا هذيك البطاطا كي تزيد تجمريها راح تزيد تولي فيها واحد القرمشه. شوفوا لي هذاك القلب تاعها جات تحفه تحفه تحفه. نتمنى انكم تجربوا الوصفه، اكيد راح تنال اعجابكم. والى الملتقى ان شاء الله مع وصفه جديده، والى اللقاء.